وايه الموضوع؟ واشمعنى احنا التلاتة حضرتك؟ هو ليه ما فيش رد؟ مين هيدخل الاول يا شباب؟ خلاص الدخول هيبقى ابجدي. اتفضل يا استاذ مسعد. ابجدي ادخل انا الاخر مش الاول. مفيش مشكلة، خش انت الأول عادي. لا، ما هو لو ابجدي انت اللي تدخل الاول يا استاذ سعد. تمام، اخش انا الأول، ايه المشكلة يعني؟ هو مش بالمزاج، الدخول هيبقى عشوائي. اتفضل يا استاذ سعد. ما كده أبجدي برضه. هو في حاجة يا خالو؟ ليه يا حبيبتي؟ متوتر؟ لا ابدا مفيش. لا شكلك متوتر. لا. ادخل. اتفضل. مساء الخير. مساء الخير. هو أنا عملت حاجة حضرتك؟ ليه بتقول كده؟ ما أصل أول مرة يقولوا لي إن سيادة حضرة نجيب بيه زركش عايزني، يعني محدش اشتكى مني في حاجة؟ ده روتين اجراء عادي يعني. انت بتشتغل موظف هنا وانا صاحب الشركه، عادي ان انا اشوفك. تحت أمر حضرتك. هو انت عندك كام سنه؟ 28. مؤهلك ايه؟ بكالوريوس تجارة. اسمك الثلاثي ايه؟ سعد نصار محمد عبد المقصود. يعني انت المرتب كويس يعني بيكفيك؟ الحمد لله، بس مفيش حاجة بتكفي حضرتك. الحمد لله مفيش حاجه بتكفي ازاي؟ ما هو الحمد لله على كل شيء. يعني عايز زياده في المرتب؟ طبعا. طبعا ليه؟ الزيادة حلوة. يعني انت بتبذل مجهود يستاهل الزياده دي؟ ولا الهوا ده، انا شغال شغلانه اي حد في اعداديه يعملها. يعني مش مبسوط في شغلك؟ انا عارف ان مفيش شغل يبسط، وان مش جاي العب يعني وكده، بس يعني لو شغلانه حلوه ومرتبها كويس والواحد يبقى وجوده مش زي عدمه، تبقى حاجه عظيمه يعني. يعني عايز تشتغل ايه، مدير مثلا؟ لا مش للدرجه دي حضرتك، يعني ممكن محاسب، اشتغل بشهادتي باللي درسته. وانت تقديراتك كانت ايه في الكليه، كويسه يعني؟ جيد، بس هي مش تقديرات قوي، انا كنت بجيب جيد زهق. زهق يعني ايه؟ يعني حضرتك انا كنت ممكن اجيب جيد جدا وامتياز، بس هعمل بيهم ايه وانا لا هبقى معيد في الجامعه ولا هينفعوني بعد كده في الشغل. فكنت بخش الامتحان بقى ابقى قاعد زهقان، او محلل اللي يعديني بامان واقوم قايم متكل على الله. طيب انا هدرس حالك. اتفضل يا سعيد. سعد حضرتك، سعد. سعد. اتفضل يا سعد. اتفرجي وانت ساكته. انا اسفه بس هو بجد ظريف جدا. يعني ظريف لدرجه انك حسيت انه ممكن يبقى ابن خالك مثلا؟ لا مش للدرجات دي يا خالو.